بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على محمد وآله الأطهار الأبرار الأخيار. لنيماشيني سنجر الموديل 8280. هاي الفيديوهات اللي عم تسجل بناء على أخت من أهلنا في العراق. عندها نفس الماكينة صار فيها مشكلة، ما بعرف شو فاكة. هي بعثت لي بعض الصور وتبين انه الصور اللي شفتها انا اجتهاد من عندي، عملت الفيديوهات. بالاحد الفيديوهات بعثت لي فيديو انه الماكينه ثقيله ما عم تدور. من اسباب تقل الماكينه اذا المفتاح كامش، في تقل بصير بالماكينه. شو اسباب المفتاح هذا بيكموش؟ من اسبابه بسم الله الرحمن الرحيم: النشفان الزيت تاع الباقة الأساسية الرئيسية اللي هون، هاي بتكون ما مزيتة، بدها تزيت من اليمين ومن اليسار من جهتين. إضافة إنه إذا الزندبيال تاع عمود الكرانك إذا منشف من جوا شحمة يابسة كمان بيساوي نفس العملية. الباقة الثانية نفس الشي هون بيعمل تقل. عم بحكي أنا بالنسبة لتقل الماكينة شو الأسباب؟ أسباب هون إذا الحركة الميكانيكية تاعت جهاز عمود الإبرة ولا أكس عمود القدم بيساوي كمان خلل إذا كان في نشفان بالباقة أو بأحد الزندبيال الموجود هون. ممكن الخيط نفسه، أنا عملت فيديو بالنسبة للخيط. أنا عم أحكي إنه هلا الفيديو هذا بس شرح إنه من شو أسباب إنه تقل الماكينة. إذا خيط لافف هون بيعمل نفس الحركة، الخيط بس كمشون بتتقل الماكينة، ما بقى بتدور، بتتقل عادة، بتكربش، بتكمش على الأخير. هي من أسبابها. من أسباب تقل الماكينة المسنة. إذا مثلا إذا حدا بتقولوا يمكن كيف بدها تصير، هي بتصير إذا أحدهم بده يتفلسف ويلعب بالجرن. إذا لعب الجرن إذا راح للأمام ولا للخلف بده يصير في خلل بالمسنن الخلفي الأساسي الفرعي. بالفرعي عم نحكي بالفرعي. مين الفرعي؟ هو هذا بيجي نحاس أو ألمنيو أو فونت. هذا المسنن إذا لعب بالجرن بضب على المسنن الرئيسي تاع عمود الكرنك البلاستيك، هذا بس ضب على بعضه بتتقل الماكينة، ما بقى بتدور نهائي، ما بتدور، بكربش. من أحد أسباب تقل الماكينة إذا انكسرت الإبرة وإجت وين بتجي بين المسننين، هو ما بتشوفوها إنه بيكون في شحمة وزيت، راس الإبرة صغير ما بيبين. أثناء الشغل كيف بهر عادي طبيعي، يعني ما نقول ما بهر. إذا ما جايتني ماكينات ضمن الشرار بعد ما بغسل المسنة بلاقي راس إبرة، أنتوا بتفكروا إنه في عطل تاني، لا. من أسباب بسم الله الرحمن الرحيم كمان تقل الماكينة إذا كان الزندبيال السفلي هذا مكرباش بيعمل نفس الحركة، أو الباقة الرئيسية اللي له بتعمل نفس الحركة. الباقة الثانية تاعت جرن المكوك بتعمل نفس الحركة. إذا الباقة تاعت القمرية المكوك من جوا هون إذا كانت قافلة نفس الشيء، إذا كانت نشفانة بتعمل. هدول بعيد يعني بستبعدهم أنا كليا. أغلب الأعطال هي بسبب إنه التزييت والهي. بس شو سببه هدول؟ شو بصير؟ إنه ما مزيت الماكينة، ما مشحم الماكينة، بيكمشوا هدول الإكسات، تكمش العادة وشغلة مهمة جدا بالنسبة لماكينات الخياطة أو أي جهاز ميكانيكي لا على التعيين. لو كان قفل البيت، لو مفصلة البيت، ما بصير تحطوا زيوت معدنية، زيوت طعام، زيوت أكل، حصرا زيت ماكينة أو زيت سيارة. أي نوع زيت سيارة بيشتغل معكم. زيت فرام ما بتقربوا عليه، الزيت الفرام نهائي ما بتقربوا على الماكينة. كمان عندكم الزيوت المعدنية تعيت الطعام من زيت الزيتون ولا القلي ولا دوار الشمس ولا أي شيء، هذا ما بيتقرب على الأجهزة الميكانيكية. خلال يومين أو 3 بتكربش الماكينة نهائي، مثل كأنك لحمتها للماكينة بس قربت الزيت المعدني عليها. حصرا الزيوت بدها تكون زيوت صناعية.
زيت سيارة بيشتغل معكم مثلا، هو ما بصير تستخدموا زيت سيارة، ليش عملكم بصير بس ما بصير تستخدموه لأنه بيعلم على الثياب. مهما غسلتوا الماكينة بده يضل آثاره موجودة، شو ما حطيتوا قماشة بده فورا بيلزق فيها. أما زيت الماكينة العشرة، الهيدروليك العشرة والهيدروليك الأحمر ولا الأبيض، مين ما شو اللون اللي كان موجود، اثنين بيشتغلوا معكم. الأبيض هو أفضل إذا إجى على الثياب بينشف بيتبخر فورا، الأحمر بيضل الصبغة اللي له موجودة. هي من اسباب الزيوت. انتبهوا، الزيوت ما بصير الزيوت اربوها على هي الزيوت طعام على الاجهزه، اي جهاز ميكانيكي لا على التعيين. وشغله اللي اساسيه قبل كل شيء، قبل ما تعملوا اي شيء لتتيقنوا انه منين الكربجه، مباشره بترخوا براغي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في محركات إلها عيار ومحركات ما إلها عيار. ما بعرف هذا إذا له عيار ما راح فك العيار. بتفكوا الإقشاط مباشرة، فك الإقشاط سهل. هي فك الإقشاط، طلعنا اللي هي، وبتشغلوا الماكينة لتفصلوا منين الكربجة. بتشغلوا الماكينة، المحرك لازم يدور بسرعة عالية جدا. على أساس هذا الفيديو دقيقتين. هاي المحرك نظامي هيك، السرعة العالية، اسمعوا الصوت، هي نظامي دار معنا المحرك. المحرك ليش أنا فصلت هلا؟ المحرك، الباقات المحرك بالذات، وخاصة المحركات الصينية السيئة اللي منزلينها هلا عن جديد كلها سيئة. الباقة مجرد تشتغل الماكينة ساعة متواصلة، الباقة الإكس المحرك عم يكربج على الباقة، بيضل يحمى بيحترق المحرك معكم خلال يعني 5 دقائق 10 دقائق بيحترق معكم المحرك من أثناء الشغل. نحن تيقنا انه ما فيها شيء المحرك، نجي هو مفلوق الاشاط بالخارج، نمسك الماكينة من دورة، عم تدور معنا بسهولة ولا ما عم تدور؟ اذا ما دارت بسهولة بدكم تشوفوا العطب منين. هلا عندي فيديو تاني لحاله ذاك مستقل بالنسبة للجهاز هذا، كمان من اسبابه بسبب الكربشة بالماكينة تقل. بنرجع الاشاط، ترجيعة الاشاط سهلة جدا، بس حطيتوا الطرف هون وبرموا الماء، برموا الاشاط معه رجع محله. هاي حكينا على اسباب تقلي الماكينة كلياتها. ضل عنا الجهاز هذا بده يفك هلا عنا، وعنا الجهاز هذا بده يفك اسا، والجرن تحت اسا الفيديوهات القادمة يعني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على، نسألكم الدعاء، والصلاة والسلام على محمد وآله الأطهار الأخيار الأبرار.